السلام عليكم. غادي نحضروا اليوم بطاط بيتزا او عجين بيتزا. غنحتاجو فيها جوج زلايف ديال الفورص وزلافه ديال الفينو. كما كتشوف يكون رقيق الفينو، ومعلقه كبيره ديال النيدو، ولا ما كاينش نيدو نديرو كاس تاع الحليب، وشويه ديال الملحه، شويه ديال معلقه ديال خميره حمراء، معلقه ديال السكر سنيده، معلقه ديال الخميره بودر، وشويه تاع زيت العود. وعندي هنايا زعتره تنسمها بزعتره كتجي فيها زوينه، وكنجمعوها بالماء صافي. حتى درنا نيدو غبره غادي نجمعوها بالماء دافي صافي. بسم الله. نخلطو كلشي دقه وحده. هاد الزعتر تيجي فيها طيحت واحد البنه لذيذه فيها. الماء يدافي، ما يكونش سخون ما يكونش بارد. صافي تنعجنوها تندلكوها مزيان ونخليوها ترتاح. ها هي العجينه تندلكوها مزيان حتى كتولي رطبه ولينه. شفتوا تتولي رطبه صافي. تنخليوها تخمر. فهاد الاثناء ملي تكون تتخمر غادي ندوزو نوجدو لاصوص طوماط. قسموها هكا صافي. نخليها تتخمر تترتاح مزيان صافي. نغطيوها ونخليوها تخمر وندوزو نصايبو صوص طوماط. بالنسبه لاصوص غادي ندير جوج مطيشات بقشورهم. ها درتهم بقشورهم حيت غادي نطحن هادشي كله. ملي يطيب غادي نطحنو كله. بصله حتى هي تنقطعوها، نقطعوهم عشوائيا حيت غادي نطحنوهم. ندي الثومه 4 تاع فصوص تاع الثومه وخيزويه. كلشي غادي نسلقوه. تندير شويه الملحه، شويه تاع الملحه صافي، والماء. هادشي اللي كندير. صافي. مطيشه والثومه بصله خيزو كنخليهم كيتسلقوا حتى كيطيبوا. كنطحنوا كلشي دقه وحده وكنصفيهم. دابا غادي نسرح العجينه. تندير شويه تاع الفينو، ما تنديرش الفورص، تندير الفينو. نسرحوها مزيان حتى تولي رقيقه حيت فيها الخميره غادي تنفخها. هاد الفينو تيجيب فيها واحد القرمشه زوينه. دابا كنديرو نكملو بالمدلك حتى كنسرحوها مزيان تسرح رقيقه. بعد ما سرحتها قطعتها. انا كبيره بغيت تقطعوها صغار قطعوها، انا درتها هكا كبيره صافي. غادي نديرها في الطاوه ونثقبوها صافي. كنثقبوها بالفرشيط
كندخلوها للفران طيب نص طيبه. ملي طابت لاصوص طحنتها وصفيتها. دابا غادي نزيد شويه ديال البزار، نديرو غير شويه تاع البزار، شويه ندير شويه تاع الزعتر، شويه الزعتر محكوك. صافي. وكندير شويه ديال الربيع وكنخلط، كنخليها حتى تريدوا مزيان باش ما تبقاش هكا، ما تبقاش جاريه. وندوزو للعماره اللي بغيت ندير في البيتزا. العماره عندي هنا فلفله مشويه، هادي هو السر ديال البيتزا ديالي. كندير الفلفله مشويه حتى كنشويها، عاد كنشحرها في شويه زيت العود ومليحه وبزيره. صافي. عندي زيت الكحل عفوا، وزيتون كحل، وعندي هنايا مايس. هادي غادي نشحرها دابا في زيت العود. كندير المقله حتى كتسخن، كندير فيها شويه تاع زيت العود وكندير الفلفله مشويه. كندير مليحه شويه ديال البزار، شويه ديال الخرقوم، ونخليها كتشحر. دابا غادي نعمرو لاباط ديالنا، نديرو لاصوص. كتجي لذيذه البيتزا وخفيفه وسهله، ما فيهاش شي حاجه بزاف. نديرو الفلفله اللي شويتو وسطيتها، الفلفله كتعطي واحد الذة زوينه الا كانت مشويه. هذه بيتزا فيجيتاريان، ما دايره فيها لا كفته لا طون لا حتى حاجه، درتها غير هكا خفيفه للعشاء. نديرو شويه ديال المايس، شويه ديال الزيتون، وفرماج الاخر. صافي. ندخلوها للفران وبصحه وراحه.
هي بيتزا بهاد الموجودات تجي جديده، كنتمنى تعجبكم، وشكرا لكم، جربوها.